مدينة بابلو اسكوبار، مدين. اليوم الأول فيها كان بس عن قصة بابلو اللي شفتوها بالفيديو الماضي. I was training to kill Pablo Escobar. بس تاني يوم خليته شوي سياحي أكتر، زيارة حي كان الأخطر في المدينة وصخرة شفت صورها على انستغرام وغير هيك. سلام، صباح الخير، أهلا فيكم. اليوم احنا في مدينة ميديين. أنا هلأ على سطح الهوستل، من هون بنشوف المدينة كلياتها. واليوم رايح على منطقة اسمها جواتيبي. فيش داعي احكي كتير، خليني انزل. في جايد بستناني تحت، هو اللي حياخدني لانه ما عنديش كتير وقت. حجز جولة مع جايد. Good morning. How are you, brother? I'm doing great. رح تلاحظ هالايام اذا بتيجي ميديين او اي مدينه في كولومبيا انه في كثير اماكن موجود عليها بقع الوان، زي مثلا هذا التمثال اللي ورانا في نص المدينه وملون. السبب انه المظاهرات لما يطلعوا عمالهم بيجيبوا معهم كرات الوان وبيرموها على الشرطه وعلى المباني. فهلا وين ما تروح بتلاقي المباني معبيه ببقع ملونه. وقبل ما نطلع على جواتيبي رحنا نزور سريعاً حي كومونا 13 المعروف في ميديجين. وصلنا على حي يعرف بحي كومونا 13، يعني المنطقة رقم 13. مليان جرافيتي، مليان محلات سياحية، وفيه درج كهربائي بيطلعك من تحت لفوق. الحكومة دمرت 42 مبنى عشان تقدر تبني هدول الأدراج. Guys, before these, we had for real 350 steps to get the top of this. Now we are young, we can do it, but it's difficult for people like older people. Now it's easy for everyone. Viven aquí es bueno o mal? Es bueno. قصة هذا الحي قبل ما يكون الحي السياحي الملون الكله جرافيتي اللي احنا هلا شايفينه، كان من أخطر أحياء مدينة ميديين. Guys, when the government finally realized they didn't have the control of this area, that the government came 21 times here with the army. Wow. You know? Yeah, trying to kick guerrillas out. Since the government couldn't take guerrillas out, they executed another military operation, 2 days of shootings until the government or the army was able to kick guerrillas out. والجرافيتي والرسمات هون كل مكان بتمثل تاريخ المنطقة. مثلا عندنا هدول عصفورين بيمثلوا التنتين الهليكوبتر اللي استخدموهم عشان يعملوا العملية العسكرية اللي مسكوا فيها الحرمية. فتقريبا كل حدا عايش بهذا الحي عنده حدا صديق معرفة انقتل في هداك اليوم، عشان هيك بيعتبروا هديك السنة 2002 سنة كانت أليمة جدا عليهم. لكن بعديها هلا اختلفت الدنيا. بتحس إذا بدك تيجي على حي شعبي في مدينة ميديين، حي جميل، بتيجي على كومونا 13. في ارتباط عجيب بين هذا الحي وثقافة الهيب هوب. ايوه. من اشهر الشغلات اللي باكلوها الناس في هذا الحي هذا الاشي. هي زي ايس كريم مانجا، اتوقع مانجا مع مي بجمدها وبعطيك اياها في كاسه فيها عصير ليمون، فبتغمس المانجا في عصير الليمون وبتاكل الايس كريم. طعمها جميل هيك. فبالنهايه هذا الحي وكولومبيا بشكل عام ممكن نعتبرها قصة أمل. قبل 20 سنة لو اجيت على هذا المكان، ولا كولومبيا بشكل عام كانت من أخطر دول العالم، وهذا الحي كان من أخطر أحياء العالم. لكن اليوم تيجي وبتلاقي نفس الناس اللي كانوا يشتغلوا مع العصابات، نفس الناس اللي كانوا يتاجروا بالمخدرات، اليوم اتحولوا صاروا يشتغلوا بالفن، يرسموا جرافيتي ويعملوا جولات سياحية يحكوا قصتهم للعالم. الحي هذا بتحسه بالضبط زي الفافيلاز الموجودة في البرازيل، الأحياء الخطيرة. لكن بتخيل الفرق الوحيد إنه هون بالرغم من الماضي الخطير تبعها، لكن هلأ آمنة جدا. طلعنا على مدينة اسمها جواتيبي. هاي المدينة مشهورة بحجرة ضخمة جدا، في جواها هيك زي درج بتقدر تطلع على راسها. وعشان توصل لهناك وقفنا أول مكان عند قوارب باخدوك رحلة في البحيرة الموجودة هون.
وصلنا بالقارب على هذا المكان اللي اسمه لامانويلا. سماه بابلو اسكوبار على اسم بنته اللي هو يعتبر يعني بيت المصيف تبعه. شاف هاي المنطقة حلوة، في عندنا هون بحيرة، مكان حلو، شجر، خضار، مكان رهيب. فراح أخذ أحسن مكان في كل البحيرة وحط عليه بيت. فبابلو اسكوبار كان في عنده ناس من أتباعه قلبوا ضده وبلشوا حركة جديدة اسمها لوس بيبس، وصاروا بفترة معينة يحاولوا يقتلوا كل شخص له دخل في بابلو اسكوبار. حاولوا يقتلوا بابلو اسكوبار بس ما لقوا. هذا واحد من الأماكن اللي إجوا كانوا متوقعين يلاقوا فيه بابلو، لكن بابلو كان هارب منه لما هم إجوا. فبدل ما يتركوا المكان حرقوه كله، سرقوا كل إشي فيه، أخذوا المصاري وضلهم طالعين. عشان هيك هلأ بنشوفه مدمر. للأسف ممنوع النزول. كان بدي أتسلل بس لأني جاي مع دليل سياحي فبخافوا انهم يكونوا ضد القانون. الحكومة مش كتير فخورة بوجود بابلو اسكوبار، عم بيحاولوا يمحوا كل الآثار اللي كانت موجودة له. عشان هيك سكروا هذا المكان، ما بدهم يفتحوه للسياح. على الأغلب خلال عدة سنوات ممكن يدمروه ويشيلوه من هذا المكان، ما بعرف. بس هذا هو. ¿Qué significa este laguna? O sea, este embalse es para producción de energía, es un embalse hidroeléctrico para producción de electricidad. La parte de allá estaba el pueblo que se inundó para hacer el embalse, queda de al frente. ¿Qué significa la Manuela? La Manuela es la finca que perteneció a Pablo Escobar y la Manuela significa que le iban a, o sea, le puso el nombre en honor a su hija Manuela Escobar. وصلنا هلا تقريبا اشهر مكان في غواتابي اللي اسمه لا بييدرا دي بينول، يعني صخرة بينول. بعرفش ايش يعني بينول، بس هي صخرة كبيرة في درج بتقدر تطلع فيها لفوق، ومن فوق بتشوف منظر رهيب للمدينة. بتذكرني شوي بصخرة سيغريا اذا متذكرين في سريلانكا. عم بطلع على الصخرة، بني لها درج 649 درجة عشان توصل لفوق. اتوقع اني خلصت اغلبهم وبلش من عندنا المنظر يبين. المنظر عجيب، هلا بحكي لكم عنه اكثر بس نوصل. وصلنا على راس صخرة، وهذا المنظر اللي وراي اللي شايفينه هاي فعليا مش جزر، يمكن تفكروها جزر بس فعليا هاي كانت مجموعة مدن عملوها سد، فالمي غطت المنطقة كلياتها وضل فقط مبين رؤوس الجبال. المشهد للسد من فوق عجيب، بتحس حالك في مكان استوائي، كمية جزر كبيرة بس فعليا زي ما حكيت هي مش جزر. شوفوا كيف بانيين الادراج بنص الحجرة. بقولوا هاي الحجرة عمرها 65 مليون سنة. اجينا احنا عليها تقريبا بال 1950، اول شخص تسلقها 1956، وبعدين عشان تصير معلم سياحي بنوا عليها درج. احنا هلا وصلنا مدينة غواتابي. هاي المدينة أكثر شيء مميز فيها إنه من الحكومة من البلدية مجبرين جميع أهل البيوت إنه يعملوا هذا الديزاين على العمارات تبعتهم. فكل المدينة كل القرية فيها نفس هاي الشغلات اللي شايفينها على أطراف المباني، وكل واحد بيعمل الديزاين الخاص فيه، لكن المهم يكون في ألوان وفي أشكال. حلو بكولومبيا بشكل عام إنه أغلب المدن اللي كانت فقيرة وكانت خطيرة الدولة عمالها تشتغل عليها وتحولها لأماكن سياحية. هذا المكان هاي كانت من أفقر الأحياء الموجودة، حولوها بالكامل لمنطقة سياحية جميلة. من الصبح تقريبا ما أكلت ولا إشي، فوقفنا بالطريق لقينا حجة بتبيع هذا الإشي اللي اسمه باستيل دي بويو، اللي هي زي عجينة معمولة من ذرة، بنحط فيها بطاطا مع دجاج وبتعملها بالزيت، بتقليها قلي بيطلع عنا هذا الإشي. طعمها رهيب. خلص اليوم ورجعت على الهوستل تعبان، على الأغلب راح أروح أريح شوي. كثر الله أسفاركم، سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.